تنزيلات تنزيلات، هنا قصايد، هنا شعر، هنا تعال وشيل من تعب العمر. بيش ما كان القصيدة انكتب لك ذباح مذبوح الشمر. الله. هنا تعب توظيف لخدود السمر. الله الله. تنزيلات تنزيلات، هنا قصايد، هنا شعر، هنا تعال وشيل من تعب العمر. بيش ما كان القصيدة انكتب لك ذباح مذبوح الشمر. هنا تعب توظيف لخدود السمر. هنا قصيدة تبكي المفارق حبيبه وخنقته زلوف الشقر. المختنق دلوه عليه بشعره وظفت الهوى. الله. المختنق دلوه علي بشعره وظفت الهوى. الله الله. ويا رخص سعر القصايد 5 تاخذهن مقابل جيب للوالد تشيشية الدواء. الله. ويا رخص سعر القصايد 5 تاخذهن مقابل جيب للوالد تشيشية الدواء. وين حلوات المحلة؟ وين اللي تحب الذهب؟ هنا تلقتنا شكثر بين القصايد 21 كلا كتبه معيار القلايد. وين حلوات المحل؟ وين اللي تحب الذهب؟ هنا تلقنا شكثر بين القصايد 21 كلا كتبه معيار القلايد. هنا شاعر عاف رزقه وطاوع النخبة وصبر، واللوت بطن القصيدة وشقق الصورة وكفر. يلا يا اهل يشتري احنا نبيع جملة. هنا قصيدة افكار ملحد، هنا رجع كذب واسلم، هنا خلى النار كبره ورد لك بشخطة قلم طف المخيم. هنا قصيدة افكار ملحد، هنا رجع كذب واسلم، هنا قصيدة افكار ملحد، هنا رجع كذب واسلم، هنا خلى النار كبره ورد لك بشخطة قلم طف المخيم. وهذا نص على السياسة هواية ذمة، ونفسه موجود بقصيدة مطبعة لكن خوش زلمة. واللي يقول له بياتك انت اللي يشترين اهلا وسهلا يا ضمير بالقصايد، وانا ادور ل 12 وين القى وراح ضل يتعشى عند منه. يا ضمير بالقصايد وانا ادور ل 12 وين القى اخوي وراح ضل يتعشى عند من. لملمية الاعد من بين الكراسي، لملمية اللهاتكم بين الكراسي، وكل قناعات السخيفة، وكل هذن وماكو بيهن متر من وصلت قديفة. سوالف النخبة قديمة شو وكلتنا اليا حريمة، كل هذن وراح اقول اللي يشترين اهلا وسهلا، اللي يشترى بياته برخص. وحالي حالي من نعرض قصايد كان هذاك جاب طاسة ماي تارسها بدي ومقتنع شامر لشص. الله.